بس ان کا ہی چرچا ہے صلی اللہ علیہ وسلم بس ان کا ہی چرچا ہے باتیں فقط بس ان کا ہی چرچا ہے باتیں فقط ان کی آکاش کی دنیا میں آکاش کی دنیا میں دھرتی
شاء الله سبحان الله क्या बात ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه أما بعد الشيخ المفتي زبير أحمد القاسمي حفظه الله جعلت حكما للنادي العربي ولكن لست أهلا لذلك. ما شاء الله كل الخطباء يخطبون خطبة جيدا، إني أشتهي كل طلبة يجتهدون اجتهادا بالغا خصوصا باللغة العربية إن شاء الله. هذا معاون لكل فنون خصوصا بفنون القراءات، لأن القراءات كلها في اللغة العربية. وفي هذا الفن أعني بفن التجويد والقراءة خلاصة البيان. هذا أول كتاب لهذا الفن وهذا في اللغة العربية. وبعد هذا الكتاب الشاطبية والدرة والطيبة كلهم باللغة العربية الفصحى. هكذا يشتهي الشيخ المقري شيخ الأقراء أحمد الله القاسمي حفظه الله رئيس القراء بالجامعة الإسلامية بدابين فجرات. أيها الطلبة، كيف تستفيدون وتفهمون دروس الشاطبية والدرة والطيبة في جميع الكتب؟ أنا لست غريبا بل خادم القرآن. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله जज़ाकुमुल्लाह ताला खैरन जज़ा। बहुत बहुत शुक्रिया। माशाअल्लाह आज अतीब होने का भी आपने मुजाहरा